اللهم صل على نبينا محمد في الأولين والآخرين، وصل عليه يا رب في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل عليه يا رب في كل وقت وحين. اللهم اهدنا بفضلك فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك اللهم لنا فيما أعطيت، وقنا يا ربنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد يا الله على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. اللهم عافنا واعف عنا، وعلى طاعتك أعنا، وعلى غيرك لا تكلنا، ومن شرور خلقك سلمنا، وبالأعمال الصالحات توفنا ربنا وأنت راض عنا. اللهم ارحمنا بالقرآن، وزينا بالقرآن، وجملنا بالقرآن، وارزقنا بالقرآن، وشفعنا بالقرآن، واجعله لنا في الدنيا منهاجا، وفي القبر أنيسا، ويوم القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وإلى الجنة رفيقا. أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأخرانا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب